بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانيك هو الأبتر. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله. بسم الله الرحمن الرحيم قال ومن يقنط من رحمة ربه. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل. آمن الرسول بما